Marco Morad, alors vous allez prendre directement le livre pour communiquer en français, c'est Carnet de l'enseignement du primaire, 20, la page 21. Alors directement, on va passer aux exercices. Alors, je complète les noms féminins suivants avec E accent aigu ou E accent aigu E. Et là, on doit compléter les noms. Alors, là, on dit la pensée. La pensée. Alors, la pensée, je pense عندنا في الاخر او ولكن انا بغيت نردا ان نون كندير لها لا بونسي غادي لها دو او اكسون وعاد او ديال فيمينا داكوغ باسكو بونسي الا قلت ليها بونس هنا عندها في الاخر او الوغ باش نردا انا ان نون فيمينا كندير ليها لا بونسي كندير لها او اكسون الاولى و او الثاني ديال فيمينا انا عندي la rapidité je vais mettre seulement E accent aigu. Là, je donne seulement E accent aigu. Parce que les noms qui se terminent par T, T, par exemple TE, accent. D'accord? كلمات كيفاش كنقولوا مثلا TE. مثلا هاد الكلمة اللي عندي هنا rapidité. Alors rapidité normalement عندي قبل منها T. داكوغ الوغ ملي كتكون قبل منها تي ما كنديرش ليها انا دو زو كندير لها فقط او اكسون وحده فقط ما عدا كاين بعض الكلمات اللي خصني ندير لهم دو زو شنو هما هاد الكلمات كاين باغ اكزومبل ديكتي هادو خصكم تحفظوهم باغ اكزومبل دابا ديكتي راه واخا عندها تي قبل منها تي هاد او قبل منها تي خصني ندير لها دو زو كاينه ديكتي كاينه جوتي او كاينه مونتي E accent E كاينه porter E accent E وكاينه باتي اذا هاد الكلمات هادو حفظوهم باغ كور حفظوهم بقلبكم علاش لان هادو سي سون دي زيكسيبسيون هادو يعني غادي نقولوا دي زيكسيبسيون يعني يعني دي زيكسيبسيون يعني كلمات يعني بون اكسيبسيون c'est-à-dire qu'ils sont qui ne sont pas soumises à la règle يعني اللي ما كتطبقش عليهم القاعده يعني هادو كلمات بغينا نقولوا يعني جو سي با بالعربيه داك لو تيرم ديال لي زيكسيبسيون بون هادو سون دي زيكسيبسيون يعني ne sont pas soumises à la règle يعني ما كتطبقش عليهم القاعده باغ اكزومبل مثلا خديت انايا اميتي او مثلا بونتي هي بونتي عندي هنا قبل منها تي داكوغ الو قبل منها تي غندير لها فقط او وحده مثلا سونتي قبل منها تي مثلا حيت كان هاد او قلت لك سونتي دير ليها او واش غندير لها او اكسون او ولا غير او اكسون بوحدها غندير لها غير او اكسون بوحدها لان قبل منها تي داكوغ او لا الكلمات اللي كتكون قبل منهم تي مثل باغ اكزومبل اميتي عندي تي اي الوغ هنايا غندير غير اكسون بوحده ما غنديرش او ثانيه لي زيكسيبسيون الكلمات الاخرين اللي واخا كتكون قبل منهم تي كندير لهم او اكسون او هما هادو كاين ديكتي جوتي مونتي بورتي باتي هادو خصكم تحفظوهم داكوغ عندي هنايا لا رونجي ولا رونجي يا رونج لا رونجي الوغ رونج عندها او بحال هكا لا رونجي غندير لها او اكسون او داكوغ الوغ عندي لا بروبرتي اذا حنا قلنا عندي هنايا تي او تي بغيت ندير واش غندير لها او اكسون ايغو ولا او اكسون ايغو او شنو قلنا الكلمه اللي كتكون قبل منها تي كاينين دي زيكسيبسيون لي زيكسيبسيون اللي كنديروا دو زو كاينه ديكتي جوتي مونتي بورتي باتي الوغ واش هاد الكلمه لا بروبروتي من هاد الكلمات هادو اللي ذكرت دابا لا اذا غادي ندير لها فقط او اكسون ايغو عندي هنايا لا ترافيرسي هي ترافيرس عندها او اذا غندير لها او اكسون وعاد او ديال فيمينا داكوغ عندي هنايا لا بوانيي غندير لها او اكسون او ديال فيمينا داكوغ اذا كان معكم مراد والسلام عليكم ورحمه الله